يلا السلام عليكم خوتي خواتاتي داخل المغرب وخارج المغرب. اليوم ملكة الزمورية عندها واحد ال commande ديال الرفيسه، وها هي غادي تبدا معكم ان شاء الله. المقادير هنايا عندي 5 كيلو ديال السميده غليظه، وعندي 2 كيلو ديال السميده رقيقه، وعندي واحد 2 معالق moyennes ديال الملحه. وهنا غادي نبدا معكم. هنا عندي الزعتر ومرسيطه، الزعتر ومرسيطه مطحونين خضر، لحقاش هنا عندي خضر ديال هذا العام هذا، ماشي اليابسين هادو. تعلمتي من هذا ملكة؟ هانتوما ودابا غادي نبدا ان شاء الله الماء. هانتوما هذه هي السميده ديالنا، وما كنديروا لا زيت ولا حتى شي حاجة. فليو الزعتر الملحة والسميده الغليظة، داك الدرس الغليظ باش كيديروا الطعام، وكتديريها مع السميده رقيقه، تجمعيها بالسميده رقيقه. وهي راه ما كتعلقش بحال الاخرى ديال سميتو، تتجمع ويدخل فيها داك اليو او داك الزعتر ومرسيطه والملحه، وتجمعيها تبقى جارية هكا، وشوية شوية راه غادي تشرب، ونعاود ليها ان شاء الله. ومنين نبداو نخبزوها نتوما معنا. واللي بغى المقادير ديال الرفيسه كاملة يدخلوا على قناة ملكه الزموريه في اليوتيوب، في التيك توك، في الفيسبوك، وتبارك الله عليكم. خواتاتي دابا غادي نبدا نصيب ان شاء الله، وتابعوا ملكه الزموريه وديروا ليها واحد j'aime وشي تعليقات يكونوا زوينين، وتبارك الله عليكم. دابا انا غادي نبدا ان شاء الله نصيب. عندي 8 ديال الطيور، عندي 8 ديال الطيور، وهذه العطريه ديالي. انا غادي نقول لكم حاجة بحاجة. 8 ديال الطيور شحال كيدار فيهم ديال العطريه. هنايا عندي زعفران شعره، ضامه ديال الزعفران شعره. هنا عندي الخرقوم عرق، انا كنخدم باليد ما تعلقوش عليا. غادي ندير 2 حفنات، انما راه الرفيسه كتبغي العطريه. هنا عندي سكينجبير، وهذه واحد السيدة صاحبتي عندها شي ناس وتبارك الله عليها، وراه قومت الرفيسه ديالها، وراه الصديقة ديالي راه مقابلاني تشوف واش غادي ندير ليها العطريه ولا ما غاديش نديرها لها. هذا راس الحانوت. هذا عندي البزار، هنا عندي البزار، هنا عندي ضمه عندي هنا ضمه البنه ديال الدجاج، عندي هنا الملحة، هنا عندي الثومه، هنا عندي 4 ديال الثومه، هنا عندي مرسيطه، وعندي الزعتر. هنا باش ما يتقهموش العيالات، باش ما تجيهم لا حرقه ولا حتى شي حاجة، ياكلوها بالصحة والراحة ان شاء الله وطول العمر. مازال ان شاء الله ملي غادي تبغى تطبخ ليا الطنجره ديالي، انا غادي ندير السمن وندير هذا، وندير الزيت البلدية، وندير زيت مائدة والبصله ان شاء الله. دابا انا درت معكم غير القوام باش غادي نشرمل الدجاج ديالي. بسم الله. ورانا البصله الخضاريه، وعندنا البصله كركوب. والبصله الخضاريه راه كتجي في الرفيسه واعرة. وهانتوما غادي تتابعوا ملكه الزموريه وغادي تشوفوا هادشي هذا هاد النهار ان شاء الله على حقه وطريقه. ودابا غادي نديرو الطنجره ديالنا تطبخ، ومنين تطبخ غادي نديرو الزيت ونديرو السمن، وتبارك الله عليكم. انا غادي نرمي البصله. عندي هنا 5 كيلو ديال البصله ما بين الخضاريه والبصله اليابسة الحمراء، وعندي قبضه ديال القزبر ومعدنوس. باش تشوفوا الرفيسه هانتوما، هذه هي الرفيسه ديال زمور. هنا عندي داك الملوين ما درتوش قبيلات، دابا غنديرو ما كانش عندي موجود. وهنايا هنا عندي السمن هانتوما، والسمن في القليليشه، ها كلشي على هاد القلوشه ديال زمور، ها باش تعرفوا الزموريه بهاد القلوشه هادي ديال السمن. هنا بحال اللي درنا 2 معالق هنا ديال السمن. وعندنا الحلبة، عندنا ربعه كبيرة ديال الحلبة مسلوقة، ها هي ما جبتهاش معكم قبيلات، وها هي درتها دابا. وهاد الرفيسه. وهنا عندنا ال citron ديال الزيت البلدية. وعندنا زيت مائدة، غنديرو ال citron. وهذا هو دابا الرفيسه ديالنا. وحنا غادي نتقبو داك الدجاج باش ندخلو العطريه ان شاء الله، وندخلو كاع هاد المقادير اللي درنا. هذه هي الرفيسه الزموريه. ودابا غادي نتقب الدجاج. هانتوما هاد الدجاج ديالنا، ها الدجاج غنديرو ليه نتقبوه. وراه عندنا دجاج مرقد ومغسول بالملحه والخل والحامض، ومرقد الليلة كاملة. وراكم كتعرفوا الدجاج ديال الملكه الزموريه، راني مطيبه معكم في القاعة، مطيبه معكم في هكا في الديور. الدجاج معمر، الدجاج ديال البسطيله، والدجاج معمر الفران، والدجاج ديال الدغميره، وتبارك الله عليكم. ودابا هذه هي الرفيسه ديالنا. وحنا رحنا بدينا الخبيز، هانتوما رحنا بدينا الخبيز غيديها. حنا بدينا الخبيز، ها هي السيدة كدق، هي كدق ليا الرفيسه. ومنين غادي نرجع معكم حتى نخبزو ان شاء الله. الخبيز راكم عارفين عادي، خبيز عادي. منين غادي نكمل الخبيز وداكشي ونبغي نحط هنا معكم ان شاء الله. ما بغيتو انا مالي. هانتوما ها الحشرة ديالنا، ها هي ديالنا. هانتوما ما فيها لا زيت ولا حتى حاجة، فيها غير الزعتر ومرسيطه والملحه والماء. وهنا غادي نوري لكم هنا الكاشير. ها هو عندي هنايا، عندي هنا الكبادي. سمحوا لي راه ما درتش العطريه، ولكن اللي بغى المقادير يدخل على قناة ملكه الزموريه. هنا عندي الكبده، عندي نص كيلو ديال الكبده، عندي 6 ديال البيضات، عندي هنا قبطه ديال القزبر صغيرة وقبطه ديال المعدنوس صغيرة، وعندي الثومه، ها هي ها الثومه، وعندي هنايا معلقه ديال راس الحانوت، معلقه ديال سكينجبير، معلقه ديال البزار، ومعلقة ديال الخرقوم عرق، وواحد معلقه صغيرة ديال الهريسه. ودابا غادي نديوه نطحنوه، وشوية ديال الملحة، ضروري من الملحة، الملحة على حسب الذوق. ودابا غادي نديوه نطحنوه. هذا هو الكاشير ديالنا هانتوما. وملي غادي نطحنوه غادي عندي هنايا هاد السيليكون هو اللي غادي نعمر ان شاء الله باش غادي نزوق. عندي هنا السيليكون هو اللي باش غادي نزوق ان شاء الله. وغادي نخشيه في الفران، ما غاديش يطيب في الميكا، ما غاديش يطيب حتى في حاجة. المهم غنديرو في هاد السيليكون وندخلوه للفران، وتبارك الله عليكم. ومنين غادي يطيب ونقادو القصاعي ها نتوما معنا. نقول لكم نوري لكم، انا قلت نقول لكم سمحوا لي، نوري لكم داكشي ديال التويشيات اللي درت. هذا الكاشير ها نتوما، داك الكاشير راه وريتو لكم. وهذه الثومه باش غادي نزوق. هذا التمر معمر بالكركاع واللوز، وهذا سميتو البيض، وكاين عندنا البيض ديال السمان، ها هو. هانتوما درتو في داك ال pavot، وهذا البيض الاخر ديال الدجاج حتى هو غادي نزوق به. وعندنا الهريسه هنا في الحامض. وهذا هي الديكور ديالي ديال هذا النهار هذا. وهذا الحرشه، ها هي الحرشه، ها هي، هانتوما ها الحرشه كيفاش كتكون، كيفاش كنقطعوها رقيقه، ومازال غادي ترد ان شاء الله في المرقه، ودار ليها زيت بلديه والزبده بلديه. وهنايا الدجاج ديالي ها هو تحمر، هانتوما الدجاج ديالي في الفران ها هو حتى طاب في المرقه، ودرتو في هذا في الفران، دهنتو ودخلتو للفران، وها هو دابا ان شاء الله حتى يدخلوا الناس. هادي عندي هنايا، عندي هنا الحلبة، عندي هنا الحلبة ها هي طيبتها بوحديتها بالمرقه حتى هي غنحطها. كاين اللي ما كيبغيهاش في المرقه بزاف، درنا شوية باش طاب الدجاج، عطات الريحة لا سميتو هذا الدجاج والمرقه ديال. وهذه المرقه ديالي ها هي تبارك الله خاطره وزوينه. ها انتم ها هي المرقه ديالي هذه، بلاتي منين غادي يقربوا يدخلوا العيالات غادي ان شاء الله نرمي فيها الحرشه، ونزيد الزيت البلدية ونزيد الزبدة بلديه، وغادي نقدم معكم القصاعيه. ومرحبا ومية الف مرحبا. ودابا حنا درنا الخبز كيفزك، ها نتوما راه درنا الزبدة بلديه، ها انت درنا الزبدة بلديه والزيت البلدية زدناها دابا. ودابا ها هي الحرشه ديالنا درناها كتفزك، هي هذه ها نتوما، هي هذه، هي كتبخبخ في الزبدة بلديه والزيت البلدية. حنا دابا كنسكيو وحنا غادي نعمرو القصاعي هما هادو. الله يعطيك الصحة خالتي مليكة، كيبان داكشي زوين. حنا وياك بنتي، الله يحفظك وينصرك. الله يخلي لك صحيحتك. امين، ربي يخليك، الله يطول عمرك اودي يا لاله. لا الخدمة متقونه تبارك الله، وصلى على النبي عليها. الله يحفظكم الله يخلي لك الصحيحة والحالة زينة، والله يكثر من مثالكم. حتى نتوما، حتى نتوما غزالات، حتى نتوما حادقات، والله يكمل عليكم. واللي مجوجه الله يكمل عليها، واللي ما مجوجاش الله يجيب ليها وتكون نيت. جوج يلا جوج لا ثلاثة. ها هاكا الشراف. دابا غنديرو شوية ديال الحلبة. الله يبعد عليك العين البشرة خالتي مليكة. ربي يخليك بنتي والله يحفظك. والله يحفظك، الله يحفظك بنتي ويسترك ويخلي لك انت وليداتك ويخلي لك مطراعي ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله تجي الخدمة. هانتي هانتي حاضره ناظره. بارك الله فيك. ها حنا خالتي مليكة راه خدمات لينا في العرس وخدمات لينا في السبوع وخدمات لينا، الله يخلي ليها صحيحتها. امين بنتي، امين امين. حنا كنديروا اللي علينا والكمال على الله. الحمد لله. ها انتم المتتبعين ديال الملكة الزموريه، شوفوا هادشي ديال الملكة الزموريه. خصهم يدعموك باللايكات وبالحركات ال explore، وكنديروا الاشهار للاكلات المغربية وكيشوفوهم الدول الاخرين. اييه. ماشي بالضرورة. حنا هادشي هذا كلشي كنديرو كيشوفونا الدول كاملين بنتي، واللي هكا ما كنديروش شي حاجة اللي خايبة، كنديرو شي حاجة اللي زوينة. تعم الفائدة على الجميع. هانتوما وهانتوما، وهذا هو. هاي سميتو هانتوما المتتبعين ديال قناة ملكة الزمورية. هانتوما شوفوا هادشي واش عجبكم ولا ملكة الزمورية غير كتقول لكم ملكة الزمورية الزمورية الزمورية. وهذا هو، شوفوا هادشي هذا كيف داير.